كيسات خزن للاكل، للسفرات، وكل شيء يصير. لون يم متوفر بيهن، موديل كلش حلو، الخزن مالتهن كبير كلش، القفل مالتهن محكم كلش محكم. هذا القياس يجي 5000. عندكم هذا القياس الاكبر الكبير يجي بيه تايرات على مود من عندك اكل بيها واي شيء سهولة الحركة، هذا 8000. عندنا حافظات مال الاكل مال السفرات، كلش موديلات حلوة. طبعا هاي تجي هي والقبغ مالتها، هذا القبغ مالتها ينشد هنا ومحكم كلش، وش وقت ما تريد هو طبله وتخلي اكلك عليه، هنا تخلي اكلك، مأكولات مالتك، مال سفرتك، كل شيء تريد. باعوا لي باع، تعال خاف ان يصير بيها مي، مكان مال التصريف مال المي بيها جلاتينيه، تتطبق وتنضم كلش حلوة. شوفوا لي الموديل مالتها، هذا الموديل ويا الطبلة، الطبلة طبعا القبغ مالتها سعره 15. عندكم هذا الموديل الثاني مفتوح يجي بدون قبغ 8000 دينار، هم كذلك تتطبق، موديلها كلش حلو، هذه سعرها 8000 للمشروبات، كلش تقدرون تستخدمها. جايب لكم موديل اكبر بما هسه موسم سفرات العيد، هذا الموديل كلش كبير مال عائلة كبيرة، هم كذلك يتطبق، سعره 18000. عندنا بنكه كلش حلوة وفواها قوي، ثلاث سرعات متحركة، ريموت وياها، طبعا هاي السرعة مالتها واحد، شوفوا لي شاشة وياها رقمية، اثنين، ثلاثة. عندك تريد تثبتها تدوس هاي تثبت بعد ما تتحرك، هواها كلش قوي، تريد ترفعها لي فوق هم بيها مجال ترفعها لي فوق تنزلها حسب الدرجة اللي تريدها، كلش موديلها حلو وبسعرها 35000. هذه الدبل، شوفوا لي الحجم ايش كبراته، شوفوا لي هاي واحدة مفتوحة 150 160 بيهن، الورق مالته واحد واحد ينفتح، وبيها شو العروض اليوم ب 15000، كمية خير من الله. عندنا بنكه كلش حلوة وفواها قوي، ثلاث سرعات متحركة، ريموت وياها، طبعا هاي السرعة مالتها واحد، شوفوا لي شاشة وياها رقمية، اثنين، ثلاثة. عندك تريد تثبتها تدوس هاي تثبت بعد ما تتحرك، هواها كلش قوي، تريد ترفعها لي فوق هم بيها مجال ترفعها لي فوق تنزلها حسب الدرجة اللي تريدها، كلش موديلها حلو وبسعرها 35000. شوفوا الموديلات، هذا الورق مالته يصير خشن، سدانه دبل، باعوا لي الحجم مالتها، والعروض ب 10000 دينار. قلنا موديلات السنادين والخضاره حلو، في لونين، هذا لون وهذا لون، كمية خير من الله، والعروض ب 7000 دينار. قلنا موديلات السنادين حلوة، سنادين دبل، ورود بيض حلوة، كميات خير من الله، والعروض ب 3000 دينار. تريدون عروض حلوة؟ شوفوا السلات ال steel اللي جايب لكم اياها. شوفوا لنا الموديلات، سلات steel مال فواكه، حجم كبير كلش، steel من الثقيل، وبيش العروض اليوم؟ ب 2000 دينار القطعة، ب 2000 دينار. توفر عندنا set شكردان كلش حلو، طبعا هذا يجي وجه steel، يجيك مغلف هيك، تفتح الغلاف يطلع له وجه steel، من جوا الزجاج، فشي حلو مرتب، شكردان مرتب، ثلاث قطع ويا القاعدة، بيش؟ 5000 دينار، كامل ال set 5000 دينار. جمال الترامس، طبعا ترامس حلوة، تصير بالثلاجه، تصير باي مكان، موجود كميات خير من الله، والسعر مالتها بيش؟ 2000 دينار بس. السلام عليكم، اليوم وفرت لكم مجموعة لوكرات كلش حلوة، اكريليك وقزاز. هذا الموديل شوفوا ايش قد design ه حلو، هذا الموديل سعره 7000 دينار اكريليك، هذا تقدرين تخلين المكياج او للمقشرات. وعندك هذا الموديل الثاني على شكل جرار كلش حلو 3000 دينار، هذا تقدرين تسويه طابقين او ثلاثة، يعني على القياس اللي انت تريدينه. وعندي ايضا هذا الموديل شوفي ايش قد حلو قزاز، هذا سعره 5000 دينار، للفرج، للمكياجات مالاتش، للحمار، للمشاطه، شو ما يعجبك، وسعره 5000 دينار. عليكم زباين مجمع كل شكراشي، شوفوا اليوم ايش جبت لكم، هذا ال design الحلو، هذا طبعا مصبوغ صبغ حراري، شوفي لي الموديل مالتها، هذه عبارة عن مبخره، او هذه الحماله مال الفحم، تحملين بيها فحم مثلا للنرجيله، او فحم تريدين تستخدميه انت للبخور او غير شغلات، كلش حلوة. شوفي لي هذا الموديل، تجي المنقش وتجي هذه الحاملة وياها القبق مالتها، كلش حلوة و cute. شوفي ال design مالتها، وسعرها 3000 دينار، بيها اللون الابيض، بيها اللون الرصاصي. السلام عليكم زباين مجمع كل شكل عشي، اليوم وفرت لكم مجموعة من المباخر والعطور. كل مرة يجون زباين يقولون انتم عندكم بس المباخر، العطور ماكو. وفرت لكم العطور. شوف الديزاينات مالتها. طبعا هذه العطور كلها مركزه درجه اولى، العطر مالتها كلش طيب. هذه الامبوله الصغيرة تكفيك 3 مرات. شوف ال design مالتها، كل الروائح، يعني شو تريدين موجود عندنا. هذه المبخره سعرها 3000 دينار، هذه المبخره سعرها 3000 دينار، هذه سعرها 5. تخلين بالحوض مالتها مي وتخلين من عندها نقطتين 3 بداخل الحوض وتسدينها وتشغلينها. design ها كلش حلو واسعارها جدا مناسبة. العطور كل 5 قطع ب1000 دينار. قلنا لكم مقدمات العيد، شوفوا اليوم لبسوا ابيض وجوي على مود العيد. شوفوا الجمال، هذه القطعة ب5 وهذه القطعة ب3. design هم كلش حلو للكليتشه او حتى للشكليت. السلام عليكم. اليوم وفرت لكم مجموعة كيس حراري او برود، كيفك باللي يعجبك، قياسين وفرت لك اياه. هذا الموديل ب1000 دينار وهذا الموديل 500 دينار. حلو هذا cute، تقدرين حتى بجطه تخليه اذا راسك يوجعك، اذا بطنك توجعك، كلش حلو. هذا شكله صغير كلش ب500 دينار، وهذا الموديل سعره 1000 دينار. السلام عليكم بنوتاتنا الحلوات. اليوم وفرت لكم مجموعة مري، شوفوها ايش قد cute. هاي المري الحلوة تقدرين تخليها بجنطتك، عندك طلعه، سوق، نادي، مثلا تريدين تروحين صديقتك، كلش حلوة. شوفي الموديل الحلو، سعرها بس 1000 دينار. زباين مجمع كل شيء وكل شيء. رجعنا وفرنا لكم الخاولي السفري، القطع اللي يتخلى بالجنطه، كلش موديله حلو ينفتح بالمي. هذا موديل، وعندنا هذا هماتين موديل، وهذا الاحمر همين رجع توفر من جديد. شوفي ال design ماله، بس دقائق من البطل تخلي له كل الشغلته حلوة. شوفي اذا تريدين تروحين للدكتور، تريدين تروحين خطار، طلعين بالحديقه وياك اطفال، شوفي ايش قد قوي هذا الخاولي. وطبعا هذا تقدرين تغسليه وترجعين تستعملينه مرة الاخ. وسعر الكيس 1000 دينار. وجبة جديدة من الصناديق، طبعا هاي تتصفط تنضم، صناديق سفري. وقت عندك سفره، وقت عندك شغل بها، بس تفتحها وتسد الاطباقه صار صندوق كامل. بيش السعر مالته؟ 10000، واليوم سويت لكم تخفيض عليه ب 8000 دينار صار. وجبة جديدة من المحاضرات، طبعا هاي يدوية، باعوري تجي بيها 3 سكاكين، ال body مالتها اكريليك، بس مجرد تضغط عليها، والسعر مالتها بيش؟ ب 3000 دينار. السلام عليكم زباين مجمع كل شيء وكل شيء. اليوم جبت لكم منتج كلش مفيد. شوفوا لي الموديل مالته، هذا stand حديد كلش قوي، stand للشسوار، هذا خاص. هذا يرهم تخلينه على القزاز، يرهم تخلينه على الجام، يرهم تخلينه على البورسلين او على السيراميك، يعني وين تدين تخلين البم مالته يرهم، كلش حلو حتى لا تشيلين وتتعبين. انا مخليه المراية ولازم الفرشة، وهسه حجرب لكم اياه. شوفي لي الموديل مالته هيجي بالشكل، شسورين وانتي مرتاحة، شغلته كلش حلوة، سعره 5000 دينار. السلام عليكم زباين مجمع كل شيء وكل شيء. شوفوا اليوم شنو اجانا. اليوم جتنا هذه القوالب جيلاتين كلش حلوة. طبعا هذه احنا ما نعرف، جتنا هذه قوالب للاستخدام او قوالب مال ملاعيب، كلش design ها حلو. شوفوا لي الموديل مالتها، وكل 6 قطع ب1000 دينار. بس يا ريت تقولوا لنا شنو استخدامها.